جاو les Espagnols هما اللي بناو هادو هنايا. Well, this guy is just the greatest. This guy is the greatest. Caliente. Caliente حامي. السلام عليكم، abonnez عندنا عمر. موشي. Good morning you guys، صباح الخير عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد وحلقة جديدة من سلسلة حوس بلادك. في هذا الفيديو راني كيما راكم تشوفوا ورايا، مانيش عارف لا يتبان، راني في مدينة وهران، راني في place d'Armes دوكا. رانا رايحين انا وال club تاعي، راني في club universitaire دخلت فيه السنة. ندير لكم انستغرام تاعو هنايا في كاش بلاصة لتحت. Donc رانا رايحين اليوم randonnée، بصح ماشي كيما المرة اللي فاتت رحنا غير شغل البحر هكا vite vite Cap Rousseau. اليوم راح ندورو كاع في مدينة وهران القديمة كما يقولوا. Donc تبعوا الفيديو حتى la fin وما تنساوش تابونو تحت الا بغيتو زعما، وهذا ما كان. Donc نوري لكم كاع الرحلة تاعنا. الولا اللي جاو هنايا à Oran, c'est d'abord les Mérinides. C'est-à-dire c'est des Arabes, c'est des Berbères du Maroc qui sont venus هنايا. Ben, ils ont construit les donjons, les donjons. ومن بعد جاو les Espagnols، هادو les Espagnols parce que هنا راكم تشوفوا من تحت هنا مكتوب بالاسبانيولية ومن فوق بالعربية. من بعد جاو les Espagnols هما اللي بناو هادو هنايا. ومن بعد جاو les Turcs. Bey, c'est pour ça qu'ils sont le palais du Bey. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. تفضل oui. Bon دوكا رانا في SBH association santé سيدي الهواري. I'm with my friend Mohammed. Hey, what's up? Well, this guy is just the greatest. This guy is the greatest. You make sure to follow him, write a comment, like his videos, click on the notification button. Don't let any of his videos slip away. This guy knows it all. Thank you so much. This is my bro and خلاص دوكا نهضروا عربية. انا دوكا SDH كيما قلت لكم، نصور لكم شوية cinématique. كثرت من ال cinématique ديال المرة على بالي. احكي. احكي لخويا. إيه. هذه c'est un site. بكري كانت collège. صح. يقراو هنا برا عليك. مين بناو الكوليجات تسمى depuis l'indépendance ما كانوش عندنا كوليجات بزاف. صح. ياك وكان الشعب قليل، كانوا هالبرانيك يقروا التلاميذ. D'accord، primaire. نعم. النهار اللي شوية صنعنا رواحنا ووقفنا بناو الكوليجات، هيا راهو حولوهم منا، بصح هذا اثار. Yo guys، دوكا رانا الفوقا في سانتا كروز. Bon رانا في الجبل شغل رايحين نفطروا، راهي بالك الوحدة ولا ممكن غاد الجماعة مش عارف لهم يبانوا راهم يفطروا الغد، وانا راني مريح لهنا وحدي بلاصة خلويه. شوفوا برودة علامة. Bon طلعنا من تحت كاع، من طلعنا طريقه على سيدي الهواري، وطلعنا حبه حبه حتى لهنا وثلاث مليحة. انا غاشي 70 واحد ولا، وهذه هي. دوك نروحو l'église ونروحو ل fort سانتا كروز. قال له ما كاينش الماكلة كلشي، قال له شوف شتا كاين هذا ودير لهم وخلط لهم وشوف شتا كاين ودير لهم. هي كان عندها الحمص هذاك مطحون، هي غير دايرة هكا، دايرة الشني، دايرة هذا، دايرة في الفوق، خرجت تسمى كارنتيكا. هما ماشي كارنتيكا، caliente. Caliente حامي. Voilà c'est chaud، c'est-à-dire chaud. كما قال لهم كلوه حامي. ايوا Caliente. يوم تما خرجت كارنتيكا. دوكا رانا في fort سانتا كروز اللي جا في عام في مدينة وهران، واللي تبنى ما بين عام 1577 و 1604 من قبل الاسبانيين. وكما شفتوا في الفيديو اللي قبل هذا، هنايا اخترعت الكاراتيطا او الكارنتيكا، وهذه هي بلاصة شابه بزاف. ودوكا نهبطوا تحت l'église ودوكا نوريكم ال cinématique. Chica, chica, chimba! Chica, chica, chimba! Mushi, mushi, mushi! Mushi, mushi, mushi! Yeah, yeah! Et voilà الخابة، وصلنا la fin تاع ال vlog تاع اليوم اللي كان من مدينة وهران، ورينا لكم شوية les monuments، شوية بلايص. Bon كنا دوكا في l'église ودوكا رانا هابطين، ça y est c'est bon كملنا النهار تاع اليوم. كيما قلت لكم جينا en groupe randonnée مع ميديكاس club اللي هو ال club اللي قلت لكم اني داخل فيه. وهذا ما كان، ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog تاع اليوم، ال cinématique تاع اليوم، les jeux اللي عملناهم اليوم، الصوالح تاع اليوم. وهذا ما كان، نتلاقاو في ال vlog الجاي ان شاء الله، ولا في الفيديو الجاي اللي مش اكيد راح يكون vlog ثاني على حوايج بلادك. وهذا ما كان. ما تنساوش تابونوا لتحت في la chaîne YouTube تاعي وديروا j'aime الفيديو ماذا بكم الا بغيتوا، وتبارطاجوا مع اصحابكم تقولوا لهم الجمال تاع الباهيه وهران. هذا ما كان، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو في رواحكم and peace، bye bye.